السلام عليكم إخوان في قناتكم مول البيولوجي. في هاد الفيديو غادي نخدمو البيولوجي انيمال اس 2. غادي نحاولوا نبسطوا الامور فوالا ونعطيكم داكشي اللي غادي تحتاجوه يعني بوغ ليكزامان، يعني بلا ما نطول عليكم بزاف. غادي نبداو بالنسبه للبيولوجي انيمال. دونك شنو هو لو بيت ديال البيولوجي انيمال؟ دونك ايتها موديل تبغى تقراه، يعني خصك ضروري تبحث فيه. شنو مثلا تبغى تقرا البيولوجي فيجيتال؟ شنو هي البيولوجي فيجيتال؟ هادو الكيستيون اللي طرحيه على راسك. فوالا دونك شنو هو لو بيت ديال البيولوجي فيجيتال؟ دونك حنا خدامين على البيولوجي انيمال. باش نعرف راسي فين كاين شنو هو لو بيت، الهدف من هاد الدراسه ديال هاد البيولوجي انيمال، ديال هاد الموديل. بيولوجي انيمال لو بيت ديالها يعني نشدو واحد ليسبيس وندرسوه، يعني étude des animaux en faisant appel la morphologie, l'anatomie et la physiologie à l'embryon et à la systématique. دونك لو بيت ديال البيولوجي انيمال هو ان ندرسو بالنسبه للانيمو، نشدو واحد لي سبيس ندرسو ليه المورفولوجي ديالو، يعني الشكل ديالو، ندرسو ليه الاناتومي ديالو، الفيزيولوجي ديالو، ولي سي تري امبورطون سيستيماتيك، يعني الكلاسيفيكاسيون ديال هذاك الانيمو. يعني سيتادير واحد ليسبيس واحد الانيمو غادي نشدو نعرفو الكلاسيفيكاسيون ديالو كامله، منين جا والشكل ديالو ندرسوه مزيان. هذا هو لو بيت تاع البيولوجي انيمال. متفقين؟ يعني بلا ما نطول عليكم. دونك بالنسبه للسيستيماتيك، يعني الكلاسيفيكاسيون دي زانيمو، كلاسيفيكاسيون سولون لور افينيتي، من لو بلو سامبل هما البروتوزوير اللي غادي نشوفوهم اطالو، اي بلي كومبليكي هما الميتازوير، يعني لي زانيمو اولا يعني من بدايه الكون بداو لينا من البروتوزوير، من بعد تطوروا توصلوا للميتازوير يعني لي بلي كومبليكي. هادشي اللي مكننا اننا نديرو واحد اربغ جينيالوجيك اللي هي هذيك كما كتشوفوا معايا. من بعد غادي ندرسوها. بدينا من لي بروتوزوير بروتيست، من بعد وصلنا لي زانيمو ميتازوير يعني البلوريسيلولير. هذه هي النظريه ديال الايفوليسيون اللي كتقول هادشي. تري امبورطون، يعني ديروا واحد التذكير مهم بزاف، ضروري من التذكير. Les êtres vivants se divisent en deux grands groupes. يعني les êtres vivants كنقسموا لينا دو جروب، كنقسموا لينا البروكاريوت. بروكاريوت يعني غير حقيقية النواة، دونك اوتوماتيكمون بروكاريوت هما لي زورغانيزم يونيسيلولير يعني وحيدة الخلية، كي نون بوسيد با دو نوايو، ما عندهمش لو نوايو. هادو لي بروكاريوت. بحالاش هاد لي بروكاريوت؟ بحال لو فيروس، لي بكتيري اي الكيانوفيسي. سيانوفيسي لي زالك بلو. اكزومبل ديال لي سيلول بروكاريوت هي هادي بكتيري. باش عرفتها بكتيري؟ بهاد الفلاغيل البيلي. فوالا بلاسميد، هذا بلاسميد باش عرفتها لي بكتيري، يعني هاد الكريتير باش عرفتها لي بكتيري. الكابسول بكتيري بروكاريوت. نشوفوا دابا لي زيكاريوت. ايكاريوت هما اورغانيزم، ما غاديش نقول لك يونيسيلولير. علاش؟ لانه هاد الايكاريوت كينقسموا لينا دو، فيهم لي يونيسيلولير وفيهم لي بلوريسيلولير. متفقين؟ دونك هاد لي زيكاريوت عندهم لو نوايو، كما كتشوفوا معايا هنا. فوالا ممبران بلاسميك، هادي لو نوايو. و لي زورغانيز عندنا الميتوكوندري، عندنا
لاباراي دو كولجي وعندنا الريبوزوم. متفقين؟ دونك اللي كيميز لي زيكاريوت انهم ما عندهمش لو باغوا. لي زيكاريوت ما عندهمش لو باغوا، عندهم غير لو ممبران بلاسميك. ها هو عندهم النوايو، هي هادي النوايو الداخل ديالها كاين النيكليول اللي هو هذا. متفقين؟ عندهم لي زورغانيز بحال الميتوكوندري، بحال لاباراي كولجي. هادشي ديجا قريتوه في البيولوجي سيلولير، مي درنا تذكير حيت هذا هو لا باس غيبقى تابعكم ديما. الوغ لي زيكاريوت كيف ما قلنا فيهم جوج، فيهم لي اوني سيلولير وحيدة الخلية، فوالا بحالاش بحال البروتوزوير. فوالا فيهم لي بلوري سيلولير بحالنا حنا، لي زانيمو، لي شامبينيون اي لي فيجيتو. متفقين؟ هادي انفورماسيون تري امبورطون. الوغ دابا غادي نشوفوا البروتوزوير اللي قلنا ايكاريوت. فوالا اوني سيلولير، هذا هو البروتوزوير. فوالا من بعد غادي ندرسوه مزيان ونشوفوا لومبرونشمون ديالو ونعطيوه الحلقه ديالو بوحدو. الميتازوير يعني اللي شفناهم حنا، ميتازوير ايكاريوت بلوري سيلولير يعني عديد الخلايا. دابا ندرسو الامبريولوجي ديال هاد الميتازوير اللي هو البلوري سيلولير، اللي هما دوك لي زورغانيت لي زيسبيس يعني بلي كومبليكي، يعني اللي بحالنا حنا لي زانيمو عفوا بحال لي فيجيتو. au cours de leur développement embryonnaire les cellules يعني الميتازو les cellules يعني في الديفلوبمون embryonnaire يعني ملي كيبدا يتطور لينا الجينين. دونك هذيك لي سيلول ديال الميتازوير se dépose en 2 ou 3 couches cellulaires ou feuilles embryonnaires. Chaque feuille se différencie ensuite en organes et en tissus. الوغ نجيكم من الاخر، يعني في الديفلوبمون امبريونير يعني هذيك السيلول ميتازوير يعني كتديبوزا لينا، يعني كتنقسم لينا 3 كوش سيلولير اولا 3 في امبريونير. متفقين؟ كل في كتعطينا واحد الاورغان، كل في كتعطينا واحد الاورغان يعني مسؤول على ظهور واحد السيستيم ولا واحد الاورغان. هذيك لو في اللي كتكون لينا على براق يعني الخارجيه كتسمى لينا اكتوديرم، في اكستيرن كيدور اللي مسؤوله لينا على لو سيستيم نيرفو، اللي كتعطينا لو سيستيم نيرفو يعني الاعصاب وداك الشيء. كاين الاندوديرم هي ديك الفي انترن يعني الداخليه كاع اللي كتكون داخل كاع، اللي هي اللي مسؤوله لينا دون لو ريفيتمون انترن دو تيوب ديجيستيف، هي المسؤوله لينا على لو تيوب ديجيستيف يعني على التطور الديفلوبمون ديال لو سيستيم ديجيستيف ولا لو تيوب ديجيستيف. متفقين؟ يعني الجهاز الهضمي. ميزوديرم هاد الميزوديرم كيتكون ما بين الاكتوديرم وما بين الانتوديرم، يعني في سيتوي اونتر اكتوديرم اي اندوديرم. كتعطينا نيسونس او فيسور سانغين يعني لي موسكل لي زورغان ريبرودكتور لي زوس لي موسكل. فوالا هادشي اللي مسؤول عليه تري امبورطون. نهضروا على الميتازوير يعني في ليطا امبريونير. يعني الميتازوير qui à l'état embryonnaire sont pourvus de 2 filles sont appelées diploplastiques. باش نزيد نفهمكم مزيان، هاد الميتازوير كتنقسم لينا عاوتاني جوج، ديبلوبلاستيك و تريبلوبلاستيك. شنو هي الديبلوبلاستيك؟ ديبلوبلاستيك فاش هاد الميتازوير بورفي دو في يعني ديبلو سيتادير ميتازوير بورفي دو في ديبلو يعني جوج بحالاش بحال سبونجيير اي كنيدير. تريبلوبلاستيك سيتادير هذاك الميتازوير دي بورفي 3 في تري يعني 3 في يعني فقط لينا 3 ديال الفي امبريونير. فوالا
لو تريبل بلاستيك دون لو ميزوديرم يقد يكون عندهم لو ميزوديرم غيست كومباكت يعني مدمج، يعني نشوفوا لي الشيما ديالو سوندي اسيلومات، يعني سميوها بحال عند البلاتيلمنت اي لومبرونشمون ديال البلاتيلمنت اي نيماتيلمنت. تريبل بلاستيك عاوتاني قد يكون عندهم الميزوديرم سو كروز دو كافيتي، يعني كيشكل لينا واحد الكافيتي، يعني بحال واحد الفراغ. المهم هاد الكافيتي هادشي غادي نشوفوه في لي شيما وغادي توضح لكم الرؤيه. كافيتي كنقولوا ليه داك الميزوديرم ما كيبقاش في ليطا نورمال، كنسميوه كافيتي سيلوميك ولا سيلوم بحال هاد بالنسبه لي زوطخ ميتازوير سيلوماس. دونك هادي تريبل بلاستيك. تريبل بلاستيك يعني هادو هما لي 3 ايطال اللي تقدر تكون لينا فيهم. بالنسبه للميزوديرم يقدر يكون غيست كومباكت غادي نسميو اسيلومات، ولا ميزوديرم سو كروز دو كافيتي غادي نسميو سيلوم. و فوالا لي ديبلوبلاستيك ou le plastopore assure la double fonction de bouche et anus. anus هي ديك الفتحه ديال البول. هادشي كامل في الديفلوبمون امبريونير، يعني التشكل ديال لي زورغان، يعني لي زورغان فوالا. شي لي تريبل بلاستيك لي دو اوريفيس، يعني تريبل بلاستيك عندهم واحد دو اوريفيس. كيفاش الترجمه ديالهم نقولها لكم؟ بحال قلتي واحد جوج ثقاب تقريبا كيكونوا ملاصقين، ولكن عند تريبل بلاستيك سون سيباري يعني كيتفرقوا لينا على حساب لوريجين ديال لابوش. في الديفلوبمون امبريونير، في هذاك الستاد ديال الديفلوبمون امبريونير، لهذا كنقسموهم لجوج. هاد تريبل بلاستيك بروتو ستوميين، يعني بروتوكس حاجه بروميير، يعني في داك التطور الاولي كيبداو يتشكلوا لنا لي زورغان الاولين. ستوميوم يعني لابوش، التشكل ديال لابوش. لو بلاستوبور دون لابوش. دونك فاش هاد لو بلاستوبور كيعطينا لابوش غادي نقولوا بروتو ستوميين. لانيس سو فورم سكونديرمون، يعني من اول اورغان كيتشكل لينا هو لابوش، يعني من بعد هذا باش كيتشكل لينا لانيس. فوالا انيس يعني هذيك الفتحه ديال الاول. هذه بروتوستوميين. ولا سيغمونطاسيون عند بروتوستوميين كتكون عند لومبريون كتكون سبيرال كيف ما غادي نشوفوا. كذلك هاد البروتوستوميين كلينا نقولوا لهم ايبونوريين. علاش ايبو يعني فيه لو سيستيم نيرفو اي بلاسي سو لو تيب ديجيستيف، كيكون تحت من لو تيب ديجيستيف، يعني في البوزيسيون فونترال، بحال لي زانيليد لي موليسك لي زارتروبود. متفقين؟ كذلك كاين عندنا دو تيرو ستوميين. دو تيرو يعني سوكونت، يعني هذاك لي زورغان اللي غادي تشكل لينا الثاني اللي هو بلاستوبور دون انيس، يعني من بعد نتشكل لينا لابوش تبعو انيس. لابوش اي توجور اون نيو فورماسيون، يعني هو اللي تشكل لينا الاول. لا سيغمونطاسيون عند هادو كتكون غاديير عكس البروتوستوميين ولا ايبونوريين، لا سيغمونطاسيون سبيرال. اما دو تيروستوميين سيغمونطاسيون اي غاديير. فوالا. كنظن غنوقفوا الفيديو هنا. هذا الفيديو حاولت نعطيكم فيه لي باز يعني المهمين. من بعد بالنسبه لهاد الميتازوير من بعد غادي نشوفوا لي شيما وغادي نتفاهموا هادشي مزيان ملي غادي توضح لكم الرؤيه في الفيديوهات المقبله. دونك ما تنساوش الاشتراك في القناه باش توصلوا في بالفيديوهات القادمه. السلام عليكم.